جيسيكا ريدكليف. المهم هذه مروضة الدولفين من نوع الاوركا. المهم راجت بزاف هاد اللعيبة ديال انها كلاها الحوت، كلاش هذيك الاوركا، وهادي ناض ال plan. ما عرفناش كيفاش هداك الشيء ولا viral بزاف. reel واحد كيتلاحوا ريلات، والمشكلة انه كل reel كيتلاح في شكل، فهمت؟ هذا في شكل وهذا في شكل، وناضوا بزاف ديال les influenceurs كيدويو على هذا ال plan هذا، منهم العرب، منهم اوروبيين، منهم امريكيين، منهم بزاف كيدويو على هذا ال plan هذا، حيت ال plan مشى viral بزاف في العالم كامل. كيبان لك داكشي ماشي مصايب بال AI وداكشي بزاف د الحوايج. متنساوناش الدراري abonner، لايكات، partage، الدراري تفاعلوا معنا. 2010 طرات بحال في SeaWorld ديال اورلاندو اللي جات في فلوريدا نهار 24 فبراير 2010. غاو برونشو اللي هي واحد المربيه عندها 15 عام ديال l'expérience في ال domaine هذا ديال تربيه الدلفين و هادشي ديال les shows ديال الدلفين الاوركا والحوت ديالها اللي سميتو التيليكوم اللي شدو في 1987، اللي في هذاك النهار ديال داك ال show كانت عنده 27 عام في النهار الحادثة. قبل ما يبداو ال show العرض كان المربيه كانت في واحد ال plateforme كدير هادي، كانت باغا تدخل دير معاه الاستعراض ديالو، تلعب معاه وهادشي. الاوركا جرها من شعرها، هبط عنده، بقى كيدور بها في داك الحوض وهادي، وكيخبط فيها من هنايا ومن هنايا ومن هنايا ومن هنايا. وداك ال personne اللي كان تما كان كيحاول يعتقها، ولكن ما عنده ما يدير. الحوت الاوركا راه كبيرة وراكم عارفين الاوركا، ما لقاو ما يديروا حل وحوض اخر، وخا هكاك ما تفارقوش، ما طلقهاش، وبقى هكاك بقى كيخبط فيها وكيدير لها، واخا تهرسات من ظهرها وتهرسات من جميع الاعضاء ديالها. سبب الوفاة ديالها كان هو الغرق والصدمه. وهادشي اللي طرا لهاد دغاو برونشو راه الاحداث ديالو راه خداوهم داروهم في documentaire، فهمتي؟ راه كاين واحد ال documentaire ما عرفتش شنو سميتو، راه غنحطو لكم هنا الا كان. وهذه كانت هذه الحادثة اللي دارت boom في العالم كامل، وحادثه حقيقية وخرجوا الدلائل ديالو شحال من حاجة. وهي هاد الحادثة معروفة، البلاصة فين وقعات وامتى وقعات والبلاصه اللي وقعات فيها، وكاين الناس حضروا ليها وبزاف د الحوايج، وكاع les détails كانوا تما، كانوا بزاف les détails طراو تما، كانوا معروفين، وهذا اللي خلاو القصة حقيقية. حيت نرجعوا للموضوع ديال جيسيكا، حيت هادي ما بزاف ديال المقاطع كيخرجوا يا اما AI يا اما مقاطع قدام كانوا طراو شحال هادي وهما بداو كيبارطاجيوهم دابا على اساس انهم هما الحادثة. وبزاف ديال les influenceurs بداو كيدويو على هاد ال plan هذا، فهمتي؟ هاد ال plan هذا وكيخربقوا وكيقول كله واش كيقول، كله كيقول كيخترع قصة، كله كيلوح فيديو. راه الا لاحظتوا راه كاع الفيديوهات ما كيتشابهوش، واحد ما كيشبه لواحد، فهمتي؟ كله واش كيقول. والامر اللي كيخلي القصة كتبان غير كذوب، فهمتي؟ شي واحد في تيك توك ناض دار على هذا الفيديو هذا، ناض اخترع هذا الفيديو، اخترع هاد القصة وناض لاحو، وبنادم كلشي مشى معاه، مشات viral في العالم كامل. والدراري انا اللي كنظن ان على ما اظن انا انه هادشي اللي طرا دابا، هاد الفيديو خرج علاش؟ خرج بسبب داكشي اللي طاري في فلسطين دابا، فهمتي؟ لانه داكشي اللي طاري في فلسطين راه بزاف الدراري ومشى للعالم كامل، والعالم كامل ولا كيتضامن مع فلسطين، الحمد لله هادشي اللي بغينا حنايا. وهما ملي شافوا هادشي اللي طاري في فلسطين بنادم بزاف ولا كيتضامن معاه وكيهضر عليه، قالوا كيفاش غيلهيو بنادم عاوتاني ينسيو في ال plan ديال القضية الفلسطينية. ناضوا اخترعوا هاد القصة هادي، داروا هاد الفيديو هذا، اخترعوا هذاك ال reel، اخترعوا هذيك القصة. وهذيك جيسيكا اصلا راه ماشي مربيه، ما كايناش، عمرها كانت مربيه ديال الدولفين الاوركا ولا شي حاجة، ما كايناش هادي، عمرها ربات شي حاجة. هادي ما عرفت راه ما معروفاش كاع، ما كايناش نهائيا. هي فراسها، واذا كانت هي براسها ما فخبارهاش انها ماشي، فهمتي؟ انها كلاتها اوركا، فهمتي؟ انا هادو اخترعوا لينا هاد الكذبة هادي وكذبوا على العالم عاوتاني كامل باش ينسيو القضية الفلسطينية. واخا القضية الفلسطينية كتبقى في القلب، فهمتي؟ حنا كندويو في فمنا والغالب الله هو اللي كاد بهم. المهم الدراري نتمنى الدراري اي حاجة مابقاوش تيقوها، فهمتي؟ الا بغيتي شي حاجة تبان لك شي حاجة وما متاكدش منها سير قلب عليها، قلب على الاحداث ديالها، قلب فين واقعه، قلب على شنو طاري. الا عجبكم la vidéo ديروا شي commentaire الدراري، خليو ليا كمل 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 كمل، bon courage les commentaires الدراري، تنساوناش ابونيات لايكات الدراري. نتلاقاو في فيديو جديد، تهلاو.